وهذا الفيديو هذا خصو يتبارطاج. بالنسبه لهذا البيض هذا داري تعطيوه لشي واحد، وخصوصا شي مرا جات لعندك وقالت لك عطيني العش ديال الحمام ولا بيض الحمام، راه انت اللي كتحمل المسؤوليه ديالك. حيت هذا البيض هذا الاخوان ديالي كاينه شياطين الانس كيمشيو يسحروا به. والبارح ملي كنا في السوق راه جات واحد السيده وقالت خويا ما عندك شي بيض ديال الحمام. كنت انا كنتقدم عند واحد السيد تمايا عنده الحمام، جات لعندو سولاتو خويا واش ما عندكش البيض الحمام؟ قال لي انا واخا يكون عندي البيض الحمام او والله لا دات. وانا قلت له انا بيدي راه كندير فيديوهات على هذا الشيء هذا باش الناس ما تعطيش البيض الحمام ولا عش الحمام. وهو عنسيبو والله ما دي شي وحده.